أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى ألم تر إلى ألم تر ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى. ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى ألم ألم تر إلى الملأ ألم تر إلى الملأ بني إسرائيل من بعد موسى. ألم تر إلى الملأ ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى ألم تر ألم تر ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى. إذ قالوا لنبي له مبعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله إذ إذ قالوا للنبي لهم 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 بعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله. إذ قالوا لنبي له مبعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله إذ قالوا للنبي لهم إذ قالوا للنبي لنبي إذ قالوا لنبي له مبعث إذ قالوا لنبي له مبعث لنا إذ قالوا لنبي لهم مب- مبعث لنا. إذ قالوا لنبي له مبعث لنا إذ قالوا للنبي لنبي إذ قالوا لنبي له مبعث له مبعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله. إذ قالوا لنبي له مبعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله إذ قالوا لنب... لنبي له مبعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله. قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا قال هل عسيتم إن كتب عليكم قتال ألا تقاتلوا. قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا
فقالوا قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا ديار من ديارنا أو من أخرجنا من ديارنا ومتاعنا. قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا. قالوا وما لنا ألا وما قالوا وما لنا لنا قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا. فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم. فلما كتب عليهم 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 القتال تولوا إلا قليلا تولوا منهم. فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم. فلما كتب عليهم القتال تولوا تولوا إلا قليلا منهم. تولوا إلا تولوا تاب زبر है. تولوا إلا قليلا منهم. فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم. فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم. والله عليم بالظالمين. والله عليم بالظالمين. दोबारा शुरू से पढ़िए. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى. ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي له مبعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله. إذ قالوا لنبي له مبعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله. قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا. قال هل
عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا قالوا وما لنا ألا نقاتل قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرج لنا لا وقد أخرجنا أخرجنا من ديارنا وأبنائنا قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا من ديار ديارنا وأبنائنا فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم فلما كتب عليهم القتال تولوا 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 إلا قليلا منهم فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين والله عليم بالظالمين